السلام عليكم ورحمة الله. فيديو جديد ووصفة جديدة، وهذا واحد الوصفة صحية وصحية بامتياز، كتستحق أننا نجربوها. بقاو معايا. هنايا عندي واحد الكميه ديال 2 كيلو ديال البربه. خديتها غسلتها مزيان بالحلفه باش كنغسل الماعن باش نحيدوا لهذيك الطبقه البيضاء كما وريتكم في هذيك الاولى حتى كتولي هكا ملسه. كما كنعرفوا الاسمده وهذا ضروري نغسلوها مزيان. كنقطعوا البربه شرائح رقاق، وكنبقى مستمره حتى كنسالي هذه الكميه كلها اللي عندي. هذا واحد عصير ديال البربه مخلله، كي تعتبر هو عصير بروبيوتيك ولا من المعينات الحيويه او لا عصير ديال البكتيريا الجيده. الصراحه مفيد بزاف للجسم ديالنا وسيرتو في هذا الوقت هذا. هنايا من بعد ما ساليت تقطع البربه كلها بهذا الشكل هذا، عندي هنا واحد الكركوبه ديال الثومه غسلتها مزيان حتى هي بالماء مزيان. واحد الكميه ديال البزار وكميه ديال ورقه الغار او ورقه سيدنا موسى. كناخذ الثومه كنقسمها على 2. انا هاد الكميه ديال البربه يعني غنديرها في واحد 2 قراعي، يعني كل نص ديال الثومه غنديرو في قرعه. هنايا خديت القرعه من بعد اكيد مغسوله ومعقمه ومسوحه مزيان. درت فيها النص ديال الثومه، واحد الكميه ديال البزار حبوب الوان، وواحد الكميه ديال ورق الغار او ورقه سيدنا موسى. غادي نبقى نعمر هاد القرعه حتى الفوق. هذا من بعد ما نوجدوا هذا العصير هذا ديال البربه مخلله، كيولي فيه فيتامين A وفيتامين C فيتامين E فيتامين K و B، وكيولي فيه حمض الفوليك وفيتامين B3 والبي بي. كيقوي المناعه ديالنا او كيصفي لنا الكبد من السموم. صراحه هذا العصير ديال الشمندر من بعد ما كيتخلل كيعزز من افراز حمض الفوليك في الجسم ديالنا، اللي كيساعد على ازاله السموم والوقايه من حصوات ديال الكلى. هو هنا كيتباع في بولندا، يعني في الاسواق، وكيقدروا الناس ياخذوه باغ انترنت. غير ما كنعرفوش اشنو كان الواحد اشنو غيشري. وهذه عندي واحد الكميه ديال الماء طايب، يعني ما طايب وخليته برد واحد شي شويه، وفيه واحد المعلقه كبيره ديال الملح. كنعمر القرعه ديالي حتى الفوق. ضروري البربه تكون مغطيه، ما تبقاش يعني قيسها الهواء، ضروري تكون مغطيه بالماء. وكنغطيها ما كنسدهاش، غير كنحط الغطاء. خصنا نحطوا هاد القرعه ديالنا كنديروهم في واحد البلاصه يعني سخونه شي شويه، دافيه ماشي سخونه مي دافيه واحد شي شويه لمده ديال 6 ايام. العصير ديالنا من بعد ما كيوجد كيكون فيه واحد الخصائص قويه المضاده للبكتيريا ومضاده للفيروسات. لهذا قررت نوجدو في هذا الوقت هذا اللي احنا في واحد الوضع نحسد عليه. هنايا من بعد 48 ساعه، يعني خليته يومين، تكونت لي واحد الطبقه من الفوق كما كتبان لكم. غادي نحيد هذيك الطبقه بواحد الملعقه خشبيه، ما بغيتش نقيس بشي حاجه ديال الحديد. كنحيد هذيك الطبقه الفوقانيه. هاد العصير هذا ولا هاد البروبيوتيك من بعد ما كنوجدوه والانسان يقدر ياخذه بواحد يعني الكميه منتظمه، كيساعدنا على كيعطينا واحد الفوائد كثيره للصحه ديالنا. البروبيوتيك يعني واحد المعينات حيويه ولا واحد البكتيريا الجيده اللي كتعطي الجسم ديالنا واحد الفوائد كثيره، صراحه كثيره بزاف.
من بعد كناخذ ملعقه خشبيه كندفع بها هذيك البربه حتى كنوصل القاعده ديال القرعه. كما كيبان لكم الفقاعات، يعني لي غاز اللي كاينين في القرعه طلعوا الفوق. وهاد العمليه هذه كنديرها لمده ديال 6 ايام، يعني يوميا كنحيدوا ديك الطبقه ديال اللي كتكون لنا على الوجه ديال القرعه، وكنعاودوا نضغطوا على البربه لتحت، وكنبقاو هكا لمده ديال 6 ايام. وهذا العصير نقدروا نعطيوه يقدروا النساء الحوامل يتناولوه، والاطفال والاشخاص اللي كيعانيوا من انخفاض النسبه ديال الحديد في الجسم ديالهم. هنايا من بعد 6 ايام خديت هنايا واحد الصفايه، كناخذ هذوك القراع ديال العصير. شوفوا الماء كيفاش ولا، يعني ولا واخد اللون بزاف ديال البربه او البنجر او الشمندر. اكيد العصير كنحتفظوا به، وحتى البربه كنحتفظوا بها لانها ولات مخلله لذيذه بزاف صراحه. خدات منسمه بالثومه، يعني الثومه مجهده فيها شي شويه، ولكن اكيد اي حاجه صحيه نقدروا نتناولوها وحنا مغمضين عينينا، ونقدروا نتناولوها نصاوبوها شلاضه او نتناولوها هكا كمخللات مرافقه للاطباق ديالنا. العصير ديالنا من بعد ما وجد ولات فيه واحد الخصائص قويه مضاده للبكتيريا ومضاده للفيروسات. كاس واحد 100 ملي في النهار كافي لانه يحمي الجسم ديالنا. هاد العصير هذا ضروري نحتفظوا فيه في الثلاجه ويقدر يجلس معنا واحد المده طويله. نتمنى الفكره تعجبكم وتنال الاستحسان ديالكم، وإلا عجبتكم ما تبخلوش عليا بلي لايك وتابوناو معايا باش يوصلكم الجديد ديالي. وشكرا لكم مره ثانيه، والى اللقاء في الفيديو القادم ان شاء الله.